Alors هادي ماهندرا K4 بلس K4 بلس نشوفوا الشكل ديالها عاد نشوفوا لي فونكسيون. ها هي كيفاش دايره. شتي KUV 100 K4 بلس. بالنسبة لي فونكسيون اللي فيها ها هما équipement de série sur ABS, EBD, double airbag, climatisation, direction assistée, fermeture centralisée, commande à distance, fermeture automatique des portes au démarrage, alarme, radio CD USB-O, vitre électrique, avant, avant, derrière ما كاينينش. Donc il y a aussi l'éclairage follow me home, prise 12 volts, volant réglable en hauteur, insert de tableau de bord et de portière, vide, poche et espace de rangement, phare anti-brouillard avant, troisième feu de stop, barre de toit, fin demi pour parking, enjoliveur 15 pouces, كاينش فيها لي جونط en aluminium في la K4 plus peinture métallisée يعني كنختاروا لا كولور اللي بغينا. بالنسبه للكاسيس radar de recul, bluetooth, commande au volant, vitre électrique arrière. بالاضافه لهذا الشيء rétroviseur réglable électriquement, feu de jour LED, jante en aluminium. Le K8 فيها encore d'autres options, l'écran tactile, radar de recul, le SP, bouton de démarrage يعني كديماري بالبوطون شي غنوريه لكم, assistance de freinage en descente, ordinateur de bord, ouverture et démarrage sans clé, mode éco, éclairage de seuil des portes avant et arrière, éclairage d'ambiance sur poignée avant, jante black diamant, poignée de porte arrière, finition noire brillant, prise 12 volts dans le coffre. وهنا لي كولور الا بغيتي لي كولور بيطون يعني كتجمع ما بين جوج الالوان كتزيد 3000 درهم. هذه كاسيس ديزل حيت كاين فيهم ليسانس وفيهم ديزل. بالنسبه باش كنعرفوا الديزل هنايا دي 75 ليسانس فيها كيكون فيها جي 80. نمشيو هاد لي ديتاي. هذه الكاسيس هادشي اللي فيها هنايا فوالا. هنا ليكرون ماشي تاكتيل وصغيور شي شويه. هذا سميتو هنايا والفخانه ما حتى هو كاين هنايا. الفيتاس هو هذا وجاو الفوق ما كاين هنايا خاوي رونجمون جاو هنا الفوق رونجمون هنايا عاوتاني بحال هكا. البواني بالنسبه للبيبان اللورانيين هكا يعني ما جاش هنا، جا هذا الشكل هذا زوين. كاسيس كنوريكها لي فيتر الكتريك في لاريير، وها هي هكا كيفاش دايره من داخل، يعني كبيره وفيها حتى لا اوتور عاليه. وهنايا كاين رونجمون اكتيفي سميتو، ممكن نشعل هذا الضو هذا الليد كيكون ليد. هنا كاين واحد ليسباس دو رونجمون تحت شفتوه كاين دايره فيه شي حاجه هكا كتبقى يعني شي حاجه اللي اختيها تهرس لان غارقه كتسد عليها هكا. ونشوفوا دابا الكوفر هنايا هي كيفاش دايره من هنا الكوفر. يعني الكوفر ديالها كبير بارابور لون فواتور سيتادين. حاجه اخرى هنا البيبان حتى هنا كاين الرونجمون حتى في الباب.
دونك هذه الكاسيس سواء خديت يعني في المازوت ولا في ليسونس سي لا ميم شوز. عندنا هنايا هذا، عندنا لا كليم وصافي. هنا بلوتوث ممكن ديرها يعني تكونيكتيه مع التليفون. اليو اس بي هنايا كابل، وكاين عندك حتى فين تشارجي 12 فولت بريز 12 فولت. وبيان ايفيدامون كاين بواطاغون. هادي عاود كاسيس اسانس لا حتى هي ديزل بحق ديزل وفي البلون. حتى هذيك ديزل. هذه الكاويت اسانس. هنا بيتون فيها لو روج اي لو نوار، زوينه. شوفوا الشكل ديالها زوين. هنا لاحظتوا هاد البواني هادو كيبان لكم بحال ميتاليزي كيبريو، ماشي عادي، ماشي بحال ديالي في الكاكاتر والكاسيس. هي بالنسبه لاطاي وداكشي راه سي لا ميم شوز، غير لي زوبسيون لي زايدين لي زوبسيون. هنايا من هنايا ليكرون تاكتيل، و كيف كتشوفوا هنا كاين لو بوطون، ما كاينش الساروت، ما فيهاش الساروت، فيها لو بوطون دو ديماراج ستارت ستوب، فين كديماري هكا. وليكرون ها هو تاكتيل ولا ميم شوز، يعني داكشي اللي كاين في الاخرين. هنايا كاين وهذه لا فيتيس والفران اما كاين هنا. بالاضافه كاين عندنا اللور تحت بريز، بالاضافه لهذا اللي كاين هنا اللي شفنا حتى في الكاسيس، كاين بريز اخر. وها هي كيفاش دايره من الداخل. الشكل ديالها فيها هاد زوينين صراحه. وبيان سور كاينين هنا لي كوموند حتى في الفولون. دابا انا راكبه في الكاسيس باش بصراحه زوينه ستيلي بزاف هاد الماهيندرا بالنسبه للثمن ديالها. يعني ما كاينش فرق كبير ما بين الكاسيس والكاويت ابار هذاك لو بوطون دو ديماراج وليكرون تاكتيل وداك البريز 12 فولت اللي كاين في الكوفر، ولي جونط بلاك ديامون، يعني ما كاين هما الومنيوم ولكن زايدين فيهم شي حاجه هكا استيتيك، يعني شي حاجه غالب. يعني الكاويت زايدين فيها الاستيتيك اكثر من شي حاجه اخرى لي فونكسيونيل. هادشي اللي كاين. سينو راه الكا 4 فيها كل شيء، يعني داكشي لونطري د كام يعني راها فيها الحوايج معقولين. سينو لا بغيتي لي جونط الومنيوم والبلوتوث وهذا تلقاهم في الكاسيس، ولا بغيتي ليكرون تاكتيل البوطون دو ديماراج وشي حاجه هكا في الفينيسيون كتلقاها في الكاويت. بالنسبه للاثمنه اللي كاينين في ليسونس الكا 4 10.5، كاسيس 11.5، كاويت 13.5 زايده شويه 6900. وبالنسبه لي فري دي ماتريكولاسيون 5555 درهم بالنسبه لليسانس. والديزل كتزيد عليها مليون، يعني 10000 درهم تقريبا زايده ما بين هذه وهذه. هما لي بري كيبانو تشوفوهم. حاليا دايرين اون بيتيت بروموسيون، غنشوفو يعطيونا عليها بلوس دانفورماسيون. الوغ بالنسبه لا بروموسيون اللي كاينه هي انهم محيدين 5000 من كل وحده، يعني هذه كتحيدها ب 4900. كاكاتر كتبقى دابا حاليا دايرينها ب10، والكاسيس ب11، والكاويت
ب 13 و 1900 درهم. يعني هذه البروموسيون اللي دايرين 5000 اللي محيدين دو ريدكسيون. ولا بغيتي كولور وحده كتاخذها بداك لو بري، بيان سور كتزيد كتخلص لي فري دي ماتريكولاسيون. و الا بغيتي بيطون يعني فيها دو كولور كتاخذها كتزيد 3000 درهم. كيفاش كتبان من الجناب زوينه.